باذن الله. يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سوق يا اخي سوق، تفضل. سمي بالله، سمي بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك الخانوم، وبتقول لك هذا الحجاب بتتحمم فيه وبتتسبع يعني 7 مرات، وبعدين بتصير بتحطه كل يوم كل يوم كل يوم قبل ما تنام وين؟ تحت المخدة، وباذن الله باذن الله بعد 40 ليلة ما حتجيب غير الرجال الصبيان. كتر خيرك وخير الخانم. اوعى اوعى، خير الله خير الله، هذا ما لنا علاقة نحن. يلا ماشي، بدك شيء بدك شيء؟ الله سخرنا بس سلامتكم. يلا شرف اخي ابو زيدان، تفضل تفضل. الله معك، الله معك. شرف شرف شرف. الله يديم عزكم يا رب، الله يديمك ويديم الخانم. الله معك. تفضل ابو زيدان، شرفتنا. يا رب. اهلا وسهلا فيك. ويديمها. اهلا وسهلا، الله معك، مع السلامة. الله يديمكم، ان شاء الله يا رب يكون الولد على ايدها للخانم. والله انها مباركة وراح ترتاحي على ايدها. لا لا والله والله انا ما تشتغلوا من وراي؟ والله هو النمس. عم تشتغلوا بكاري ولا؟ يا خالي هاتوا مصاريي. والله ما دخلت، هو هو هو. اطلعوا بالمصاري، والله لفرجيكم اليوم الظهر. وين المصاري ولا؟ اطلع بالمصاري، اطلع بالمصاري ولا؟ شو ستي؟ تكة بس ستي داخل على تكة. لا لا أنا بس شفتاكي ما عم تلحقي زباين، قلنا من ساعتك بنصير عندك كتب. بدك تسرق كاري؟ أعوذ بالله يا ستي، يا ستي بس لك لك قولي إذا ما رح الله وكيلك يا ستي. ازاي بالمصاري؟ راح ستهم. ازاي؟ الله وكيلك زبالة. خص خص. لا بلا فزلكة. ستهم ستهم ستيتهم. انت بيلبق لك مصاري؟ انت بيلبق لك صرامي. وين هداك السطل كمان؟ ماشي والله لامسخه. ماشي. وين الشحاطة؟ بابوشي وينه؟